السلام عليكم يا جماعة، مرحبا بكم في Life in the Woods. معكم المرياتشي ونكملوا la série تاعنا ان شاء الله. غدوة رمضان يا جماعة، غدوة رمضان وان شاء الله يجي علينا بخير وعلى خير، وان شاء الله ادعوا لي وندعي لكم ان شاء الله ربي يغفر لنا ويغفر لكم ان شاء الله كاع الذنوب تاعنا. ياك دوكا ما على باليش وقتاش تخرج هاد الحلقة، est-ce que راهي في رمضان ولا مور رمضان ولا ما باليش. المهم كي تشوفوا هاد الحلقة ان شاء الله ادعوا لي بالخير وانا ندعي لكم ان شاء الله. ياك على بالكم بلي ما نديرش les vidéos في رمضان ان شاء الله، ونسي نواسي اليوم نواسي petite session شوية طويلة باش كي يخرجوا بالك واحد 3 ولا 4 épisodes هكذا ان شاء الله، باش كي نغلقوا au moins un épisode par 2 jours في رمضان ان شاء الله. ياك ولا لا؟ لا ايا ياك ايا. Donc رحنا la dernière fois la mine، كوبيت شوية وسيت فارميت في كيما نقول لك hors caméra. رحنا petite expédition، رحنا l'expédition، رحنا شفنا des villages كاع عمرناها expédition. زعما رحت انا بديتها الحق بديتها غير لهنا باش كي نشوف واسمو، باش كي نشوف الاخر stone. حبيت نجيب شوية marbre، من بعد لقيت village، ما قلت الاخر نزيد نشوف le bois تاعي، هذاك le bois نجيبو. لقيت village، هي رايحة حتى وصلت لهنايا هنايا. Donc عاودت وليت من هنايا. Donc وقيل je vais faire quelques vidéos ولا quelques trucs اللي عشتهم في هاد l'expédition juste قدام هاد la vidéo. المهم باش كي ما نطولش عليكم، هنايا وراه تاع la mine تاع 25 diamants جماعة. هذا كاع l'or تاعنا اللي طيبناه اللي لقيناه charbon عندنا، la redstone عندنا سون اسمو. Donc بدينا نواسو، بدينا. وهنايا اليوم نقولوا cette petite كيما نقول لك ماركيت شوية الحالة. هنايا يكون الحقل تاعنا ياك، بصح قبل ما نواسو الحقل تاعنا نبداو نواسو في الدار تاعنا، نكملوها اليوم ان شاء الله، وما نغلقوها ونواسو بالك premier étage ولا ياك. وهذا كما يقول لك غروب الشمس، فاهم. Alors نروحو قبل ما نبداو كلش لازم نباتو ياك، لازم نباتو. هيا رحت اخي هادي زنزان، j'espère que شفتوها la dernière fois. الكتاب هذا كرافتيتو le Antique Atlas la dernière fois تانيك، كان خصنا غير redstone ولا حاجة هكذايا. نسحقو les outils تاعنا قريب شحال ما واسيت les outils، شحال واسيت. نحطو هادي لهنا، ما نسحقوهاش اليوم، نسحقو غير هادي لهنا هي. Alors واش نواسو؟ نرقدو نعطوها برقده bien sûr premièrement، ونقول لكم على le thème تاع اليوم ان شاء الله. اليوم نقصروا على un thème ولا على deux thèmes ولا على trois thèmes ياك. la dernière fois ما درناش. Eh ben واش نواسو اليوم؟ نواسو بالحطب، سمحوا لي، بالحطب. Déjà فابريكيت هاد الشيء هذا c'est un mod هنايا في ماينكرافت. Alors ب le mod هدايا كيفاش تواسو كيفاش تواسي هدايا هاد الشيء هادي le sharpen، c'est ça le sharpen ولا اسمها le carpenter mod. هذا تقدر تواسي فيه plusieurs trucs. عندنا ال carpenters نكتبو لهنايا voilà. هاد le mod هدايا اللي راكم تشوفوا فيه بانك très très magnifique، يعني مليح شباب في la construction. هذا نسحقوه في la construction parce que بهدايا كيما نقول لك la base تاع la construction تاعنا. بهاد le mod هدايا تقدروا توسيو بزاف حوايج اللي نشوفوهم مع بعض. Alors première des choses اللي نوسيها هنايا bien sûr نوسي مطرقه و tournevis. OK كيفاش نوسوهم؟ هادو لازمنا الحديد bien sûr، عندي الحديد bien sûr، عندي الحديد bien sûr. ماشي الكتاب هذا يبقى لهنايا حتى نشوفو واش c'est vrai. هذا الكتاب هدايا لقيتو في temple واسمو، في un temple في le désert، في الصحراء ياك، في الصحراء. واش نواسو؟ دوك نشوفو est-ce que نقدروا نواسو مطرقه ب le ماشي diamant هكذا محسوب oui. والاخر كيف تواسوها؟ هذا مكان OK هكذا وهكذا عندك tournevis. OK حنا واش نواسو بهذا يا سي diamant؟ علاه جبنا ال diamant هنا، ريح diamant هنا واش بك هذا؟ Alors واش نواسو ب le mod هدايا؟ Par exemple راك حاب تواسي هنايا الدخلة تاعنا. OK قلنا الدخلة لهنايا، eh ben الدخلة تاعنا لازم نسيباروها بحيط ولا لا؟ لا c'est ça. Eh ben الحيط هدايا نواسوه بهاد les trucs هاد لهنايا نواسو voilà. Et c'est vrai que ما درناش podest لهنايا. كنت حاب انا نبدلهم زعما، كنت حاب نبدلهم. نواسو les slabs. OK sûr عندنا بزاف mais ندو les slabs تاعنا. Eh ben le podest تاعنا نخلوه هكذايا. تاك تاك تاك. les touches تاعي راهم اليوم vraiment cauchemar كاع. ونواسو فيه هذا فوقو par exemple. انا نقولو بلي رانا درنا حيط هذايا. Eh ben هاد le mod هدايا ندو المنطقة تاعنا. Le mod هدايا يخلي يوسي clic droit يصغر لك او voilà، يصغر لك الحيط تاعك. Voilà donc عندك حيط هكذايا. C'est magnifique والله magnifique. وماشي ماشي هذاك مكان. Par exemple الحيط تاعك تحب توصلو لل marbre، عندي ال marbre ما عنديش، ما لقيتش ال marbre، ماشي بعيد عليا، لازم نروح نجيب ال marbre انايا. لازم ندو زعما كامل cobblestone نحطوه يطيب لهنا هدايا. Est-ce que يجيب ال cobblestone ولا لا؟ لا n'importe quelle pierre جاب لي ربي، n'importe quelle pierre تقدر تحطها عليها. تاك تاك شوف تاك تاك تاك. Voilà شغل عمرت هاد الاخر ب la pierre تاعك، راك فاهم؟ جيك حيط هدايا c'est joli شابه. انا عجبني le mod هدايا، عجبني بالبزاف. مانيش عندكم présentation تاع le mod، رانا جينا نبنو لهنايا. Alors قلنا لهنايا نديرو فيها لهنا كوزينه. Alors دخله ما ندير لهنايا نوسو واش بيهم les touches اليوم. لا لا واه. المهم نديرو بزاف من هاد الحجر تاعنا. كيف درنا déjà la dernière fois درنا les sticks ça نوسو هكذايا، نوسو les sticks تاعنا نسحقوهم. Je crois هادي في ال milieu وهادي سايرة دايرة عليها je crois. Oui هذاك هو. هنا 9 برك ندو من هنايا فيهم بركة. Voilà عندنا 35 نقولوا فيهم بركة، ونشوفوا واش رايحين يصيروا لهنا. OK eh ben نديروا لهنا الدخلة تاعنا، الحيوط نوصوهم تانيك بهاد le mod هدايا. Eh ben تعرفوني بلي نشوف انا لهنايا لازمنا لازمنا الاخر باش كي نواسو لازمنا التراب واسمو الزند. الزند ça veut dire راح الزند، الرمل راح ليا ديني، لازمنا الرمل. Voilà دير الرمل تاعك. رحت للصحراء وما جبت الرمل معايا، فاهم شغل تبهديله. Voilà او عيانه تحفر تحت رجليك ماريا تشيك على بالك. Voilà le thème اللي رانا نحب نهضروا عليه اليوم، نهضروا شو راني نهضر معاكم، وهذا هو شنو يقول لك هذا هو نحب نعيشوا معاكم شغل نهضر معاكم، راك فاهم. Voilà le thème اللي راح نهضر عليه اليوم هو c'est un thème او على هذا ماتو. Voilà خلو هذيك الحفرة من بعدها. هو un thème تاني حساس ليا، نقول بلي نهضروا على هذا l'or اللي لقيناه. شنو عندنا؟ درت والو لهنايا. le رمل نحطو لهنايا. ال charbon عندنا ال charbon bien sûr، عندنا ال charbon. حطينا لهنا ال charbon تاعنا normal. هاي طلعنا لهنا داخل، وهنايا هذا عندنا déjà ال charbon فيه داخل. Le thème تاعنا هو على ما نقولش على يوتيوب، هو تاع يقول لك على الصاحب، ياك الصحبة، ياك. علاش نقول لكم حساس؟ Parce que انا ليا حساس، هذا هو واش نقولوا. الصحبة كيما يقول لك يعني حاجة مليحة، c'est vrai حاجة مليحة، mais نقول لكم une situation par exemple كي يكون واحد من صاحبكم par exemple عنده des problèmes، OK؟ كي يكون واحد من صاحبكم صاحبكم عنده des problèmes، par exemple problème je sais pas moi، يكون عنده problème تاع la drogue ولا بزاف يتكيف ولا هاد الحوايج، هادوما شغل. نتايا واش راح تواسي؟ انت تخليه يقول عنده اسمو des problèmes تاع اسمو de drogue وكلش، نخليه وحده ما صاي نجبد روحي وكلش هكذا. Est-ce que c'est la solution ولا لا؟ لا la solution تجبد روحك ولا وشنو la solution تاعك؟ ما عندناش pioche، ما عندناش pioche، لازم نجيبو obsidienne ومن بعد اما ديك نوسو la pioche تاعنا صحيحه ياك. Voilà et voilà، نواسو شوية enchantement كلشي، نجيبو obsidienne نواسو l'enchantement تاعنا. قلت لكم بلي est-ce que تجبدو روحكم منو ولا واش واسو، واش تواسو نتوما؟ Puisque هو يضرب la drogue كلشي تجبد روحك منو. انا جاب لي ربي que le moment هذاك هو le moment اللي يسحقك فيه صاحبك، parce que اللي يجبد روحو من عند خوه parce que يدي la drogue c'est vrai que حاجة، c'est vrai que كاين ورا الشقوره تاعي عليك. Voilà واحدة من هنايا نواسو une، voilà هكذايا غادي نحطوه لهنا السلاف صاي. Voilà هكذايا تجي مليحة ça va juste pour كيما يقول لك les endroits. نسيت كاع واش راح نقول. قلت لكم باللي c'est vrai que الصحبة ماشي مليحة تدي للسوء، c'est ça، هذه هي ياك، هذه هي، هذه على بالنا بها كاع كيما رانا. Mais الباب تاعنا نجي لهنايا لازم صافي sûr نجيبوها من هنايا نديروها sûr sûr sûr، من بعد نديرو الحد تاعنا. Est-ce que كي نديرو الزجاج لهنا يجي الزجاج تاعنا ولا لا؟ لا c'est oh là là. نزيدو نوسو المطرقة تاعنا نزيدو ندخلوه. Oh là là لا لا عيانه من الجهة الاخرى يكون داخل c'est mieux هكذا باش يكون عنده عنده تساك. نصب من هنايا تساك. Voilà جميلة جميلة، شيء جميل، شابه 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 عجبتني. Alors كملوا حنايا على خونا هدايا اللي ما راهش قادر يحبس la drogue، اللي راهو يتعذب في بلاصتو. وشنو حنايا حقنا كأخ وكصديق، واش نواسو معاه؟ نتوما عطوا لي رايكم، واش تواسو معاه؟ تخلوه ولا واش ديروا؟ ماذا بيا نعرف كيما نقول لك انا في حالات اجتماعية فاهم شغل، خارج على يوتيوب، خارج على les commentaires، les abonnés والدنيا كلش هكذايا. Voilà بيا نواسو هنايا شوية هنايا، نديرو الباب تاعنا. او نقدروش ندخلوه، oh là là ما نقدروش parce que هدايا بزاف عالي. Voilà voilà هكذا نقدرو ندخلو. Voilà قبل ما نكملو نروحو نقدو. Voilà ça fait plaisir. بدات شوية تسقم الحالة. نسيبارو نوسي séparation لهنايا، نوسي séparation نخلوها هادي هكذايا. Eh ben نديرو une petite séparation هكذايا هذا في ال milieu. Voilà نحطوها هادي لهنايا ونواسو نواسوها هكذايا. OK تكون الدخلة تاعنا وهكذا مليحة. Le charbon نعمروه لهنا، c'est une séparation bien sûr. شغل construction تنحي لي كاع، ما ترميني من ال concept كاع، شغل تلوحني راك فاهم. ندو هذا نزيدو ندو le bois تاعنا. او خلصنا هذاك هذا parce que هذا نسحقو pour les trucs foncés. نوسو هكذايا tac، non نوسو la moitié بالك. ندو هادي لهنايا وهادي هنايا وندوها. عندش les boutons هنايا، les boutons راك فاهم. Voilà نوسو هادي من هنايا. الكوزينة تاعنا تشوفوا راني نبني بكلش بهذا le mode، ça fait plaisir، تقدر تبدلو وقت ما حبيت. C'est vrai que la dernière fois شفت بلي هاد الحوايج هادو ما مشتهمش parce que خلاص لي ال bois بها جبت انا زيادة. هذا ما يمشيش، تعرفوا مارياتشي و هيا راح. Voilà le mode هذا زدتلو شوية حوايج، رجع شوية فيه l'ambiance لداخلك، فاهم شغل فيه حوايج تاع l'ambiance. واحد هنايا شحال من شاقوله تكسرت لي على جال هاد le bois. با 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 voilà. Et c'est vrai ال marteau وريت لكم شي واسي، mais tournevis ما وريت لكمش. C'est vrai OK le tournevis تقدر تواسي به وراه تورنفيس تقدر فيه تواسي فيه شغل une structure. Voilà تاك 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 même un truc de creeper، راك فاهم. Voilà هذايا شغل يجي شباب non je sais pas، نتوما قولوا لي. حنا بالك نبدلوها، انا ماذا بيا نوسي marbre. هذه غير شوية هذا الحيط اللي دخلاني شغل يعني يكون برا يجي خير. يعني شي حاجة روج، لازم الجرانيت، لازم ال granit rouge، لازم لي ال granit rouge، لازم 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 حاجة bleu. ولو كان واسوها بال bleu برا تاعنا كيفاه تجي كنشوفو، وكان تجي تدخلها بال bleu. ولا نقول لكم حاجة نطيبوه باش كيجي juste كيما يقول لك expérience، ياك نسيم petite expérience نشوفو est-ce que يجي مليح ولا لا. ياك حنا نكملو طريقه من هنا نواسو نبنو تاعنا هنا. Voilà الحقل هذا ال immense اللي راح نواسوه، نشوفو كيفاش راح يولي. Voilà ça fait plaisir هذا ال life in the woods بعث لي كيما يقول لك حرارة جديدة باش كي نلعب نعاود نولي نلعب ماينكرافت، راك فاهم؟ Oh bien على بالك. Voilà علاش؟ Parce que هذا le bloc. OK دوكا راني فاهم، ما بغيتش توسيهم مع بعض parce que نشوفو. Si ميسي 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 هكذايا تاك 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 باش كي يجيك le dernier bloc هذاك اللي من هنايا يجي شغل راك فاهم، شغل هكذايا شباب. عندك une petite ça va، ça fait plaisir là، ça fait grand plaisir. فالش faux je veux dire. Voilà نشوفو بلي mod كيما يقول لك début تاع ال modding تبداها toujours بالعقل ومن بعد تخلص ب les mods sans pitié، شغل les mods sans arrêt. Voilà هذا تاعنا. C'est vrai que كي تواسي حاجة صغيرة دوك نوريها لكم. Voilà نصب برك ال sharpness تاعنا، انا غلقناها على روحتي هنايا. Ça va ça fait plaisir. Voilà وسيناها من هاد الجهة، نكملو بهاد le même principe. نسمع في الحريق تاع le bois، c'est un mod جديد هي يعني le four تاعنا. Juste باش كي نشوف est-ce que تجي حالة شابة ولا عيانة. تاك تاك نوصلو la façade تاعنا بهاد نشوفو كيفاش تجي. OK من بعد نوصلو la pierre تاعنا هكذا تاك. او voilà حيوط bleu دخلانيين يكونوا bleu مليح، يكونوا هادو الدخل ملاح بصح برا bleu عيانه عيانه بال bleu عيانه. OK خلوها temporairement ومن بعد نعاودو نحوها. OK هنا نوصلو bien sûr les escaliers باش كي نروحو ال village، mais اصلا نكملو الحيط تاعنا تاع برا من بعد ساهل. Eh ben نسوي ال potasse تاعنا لهنايا هدايا تقدر توسي même les tapis. Voilà هكذا كي تكون مواسيهم تقدر هذا يدي la forme تاع le bloc اللي كان قبله. Voilà voilà ça va, ça fait plaisir. Voilà magnifique. شوفوا les blocs خصوني الحجر، خصوني les couleurs تاع الحجر هذوك من بعد نجيبهم. صيدنا bien باش كي ناكلو. Mais واسمو تاعنا هذه الفاكهة جبناها من les villages اللي رحنا ليهم. OK الفاكهة هذه انت في ماينكرافت عادي تديها يعطيك plusieurs trucs ومن بعد تعاود تنحيهم. Mais هنا في الاخر تاعنا تروح لهنا carotte تعطيها ب clic droit يبقى ال grain تاعها لداخل، راك فاهم؟ هيا كلك شي هذا، كل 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 كل. وغير الحاجة الطيبة par exemple لهنايا تقدر تنحيها، الحاجة اللي مازال ما طابتش ما تقدرش تنحيها. Par exemple هذه هي tac كارطوفلك فاهم، potatoes tac، ما تزيدش تزرع. أب. روح يا وليد الناس، انا نحيت الزروديه. فيك la dernière fois كان يتبع فيها على جال الزروديه non؟ نتوما قولوا لي في les commentaires est-ce que الزروديه ولا oui زروديه. Clic droit tac tac. Donc c'est pas la peine تواسي les grains. وهذا واش راح نواسو حنايا في المزرعة السعيدة اللي نواسوها من بعد. Voilà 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 هكذا clic droit نحيت الحوايج تاعك وخليت كيما يقول لك خليت بلايص.